السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا باحسن الاحوال يا ربي. الفيديو اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد العصير كنت غنعملو، قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. ساهل اقتصادي، ويعني دابا الوقت ديال هاد الفاكهة هذه، وان شاء الله غنعدلوه معكم، وساهل بلا حليب بلا حتى حاجة، وفي نفس الوقت صحي وفي نفس الوقت منعش في هاد السخانه. صلى على النبي، ما شاء الله السخانه يصلح في هاد السخانه صراحة الله. المهم المكونات هي البطيخ اولا السويهله، بعد ما دخلتها للثلاجه دخلتها الفريغو حتى جمدت تقريبا ياك. والشهديه، بالنسبة للشهديه اختاريت ديك الشهديه اللي كتكون شنو نقول لكم، كتكون شوية مهريه، حنا كنقولوا شوية مهريه شوية طايبه، فهمتوا؟ يعني الشهديه اللي قاصحة خلينا ناكلوها. وبالنسبة للشهديه اللي كتكون مهريه قشرتها، كاين نص قشرته كاين نص خليته بهذا القشر ديالو، حتى القشر ديالو فيه بزاف الفيتامينات بزاف المنافع. المهم هذا العصير هذا صحي، يعني بلا حليب بلا حتى حاجة، وتقدروا تعدلوه في اي وقت وصافي. المهم هذا ما كان. المهم هنايا كنحتاج شي حاجة ديال البطيخ. المهم بالنسبة للكميه فحسب نتوما شحال خصكم تعدلوا. هنا غنحتاج شي حاجة ديال البطيخ وشي حاجة ديال الشهديه. دخلت وقطعتهم طروفه كما كتشوفوا، ودخلتهم للفريغو، حتى بحيلة بداو كيتجمدوا، يعني كما كتشوفوا باقي رطب ولكن مجمد فيه الثلج. صافي كنجيبو مونينيكس ديالنا وكنعدلو فيه واحد الكمية، بلاتي نقسم معكم الكمية. بعد ما قسمنا الكمية كما كتشوفوا معايا غادي نزيد الماء بارد، الماء من الثلاجة باش يجينا هذا العصير بارد يبرد لنا على القلب. المهم عرفتي اش كتبان لكم الصورة مضبه. المهم هنايا زدت الماء وغادي نزيد السكر. انا هذا الفيديو هذا طبيعي، بالنسبة للسكر على حسب الذوق، ما خصنيش نديرو حلو بزاف، يعني غندير غير شي 4 د المعالق هيداك وصافي. المهم غنطحن هذا تان لينو مزيان، ديك الساعة غادي نزيد معاه هاد الكمية هادي، وديك الساعة غادي نزيد له واحد المكون اللي غيخلي لنا هاد العصير بنين بزاف واخا ما فيهش الماء. شوفوا ربط السكر هنايا، المهم غيجي بنين بزاف واخا ما فيهش الحليب. المهم خليكم معنا نطحن العصير ديالي، حقت هنا ما عنديش ال presse-glace. المهم غنطحنو ان شاء الله ونرجع معكم. هانتوما بعد ما طحنتو غادي نزيد الكمية اخرى اللي بقات لي. كما كتشوف السخانه تشوف داب وطلق الماء ديالو. المهم غنزيد الكمية اخرى ونطحنو ان شاء الله عاد نرجع معكم. هانتوما بعد ما سمحوا لي اخوتي على التصوير، والله الا غسمحوا لي، بعد ما طحنتو شوف كي كيجي خاطر. الا بغيتيه يعني كاين الناس اللي ما كيعجبوش العصير خاطر، حنا ما خصناش يكون خاطر، ما خصناش يكون خفيف. المهم باقي غنزيدو شوية ديال الماء ما يجيش هكذا، غنزيد له شي حاجة ديال السكر، قيستو لقيتو مسوس، غنزيدو 4 المعالق اخرين. المهم نطحنو بال Moulinex، نعاود له شي طحنه. وبالنسبة للمكون اللي غيبنن هاد العصير هذا وغيرجع بنين، انا غنوريه لكم دابا، هو دانون عصير. المهم اي دانون بغيتو ديروا vanille ولا ديروا اللي بغيتو. انا درت هنا د البنان، غادي نزيدو هنايا. ها نتوما خويا بالما ديالو كلشي ديالو. ايوا هبط السرير. المهم بعد ما هبط صافي دابا غنطحنو واحد الطحنه خفيفة وغنقص منه، غنزيدو شوية ديال الماء ونوريكم النتيجة النهائية. هانتوما بعد ما طحنتو ما زدتلو حتى قطرة خوتي د الحليب، اسمحوا لي لا راجل عمران، ما زدتلو حتى قطرة د الحليب من غير ديك دانون اللي عملنا. وكيجي هذا العصير بحال هذاك اللي كيتباع برا، الا عرفتوه كيقولوا له منعش. المهم انا غادي نكبو معاكم، كيجي خاتر. وعاد انا نقصت درت جوج طحنات حقاش جاني خاتر بزاف، وبغيت نزيدو شوية ديال الماء بارد باش زعما ما يجيناش خاتر، يجينا معاوض. المهم قسمته على جوج طحنات، انا هذه الطحنه الاولية وان شاء الله غندير معكم الطحنه الثانية ونكب معكم. هذه هي الطحنه الثانية، نزيد لها شي حاجة د الماء. بالنسبة لهذا الماء هذا من الماء من الثلاجة من الفريغو. المهم غنطحنو ان شاء الله. المهم حنايا بعد ما رجعنا، هذا هو العصير ديالي بعد ما طحنته، شفتوا كيف خاتر. بالنسبة للشهديه نص قشروه ونص لا، باش كيجي لكم هاد الطروف هاد القشور ديالو. نصفي لكم الكاميرا، كيجي بحال عصير د فريسة، كيبان بحال عصير د فريسة فشكال كيبان والله الا المنظر ديالو ولا المذاق ديالو كيشهي باش تعملوه. هذه هي الوصفة ديالنا. المهم ما ديوش على هذه هي الوصفة ديالنا تاع النهار. عصير لي بارد وكيبرد على القلب فهاد الحرارة هذه. ما تنساوش تجربوها ان شاء الله وتردوا عليا كيف جاكم. وصراحة الله كيجي خطير خطير البنات. شوفوا كيف انه خاطر خاطر. شوف كيف كيخلي غير الطاس كيف كيخليه. نقيس معاكم، بسم الله. واعر والله العظيم الا واعر. المذاق الشهديه مع المذاق السويهله ولا البطيخ والشهديه وحضانه والماء، كاين لا حليب لا حتى حاجة، غادي تعدلوا عصير اللي هو واعر خيالي. خاطر والله الا خاطر. كتعرفوا منعش صحي بلا حليب بلا حتى لعبه هو هذا. مهم نتمنى الله الوصفة ديال اليوم تعجبكم. ايوا صافي. المهم هذا ما كان في هذا الفيديو. السلام عليكم، ما تنساوش ديك like باش تدعموني ان شاء الله. والسلام عليكم، شكرا les commentaires ديالكم مزيونين بحالكم. السلام عليكم.